السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم دكتور صيدلي توفيق، وهذا الفيديو سوف يكون عن السعال الجاف وكل ما يخص موضوع السعال الجاف، ابتداء من الأسباب إلى غاية الأدوية والعلاجات المتوفرة في الصيدليات الجزائرية. غادي يكون شرح بسيط ولكن يعني غاية في الأهمية إن شاء الله. ما تنسوش الاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس، مشاهدة الفيديوهات التي نشرناها في قناتنا، فهي تصل إلى أكثر من 350 فيديو كلها مفيدة بإذن الله. وما تنسوناش من الدعوات نتاعكم حتى يوفقنا الله سبحانه وتعالى في منفعة الآخرين بإذنه تعالى. أولا عندنا السعال الجاف وعندنا السعال النخامي. السعال الجاف سعال نخامي، الناس بزاف ما تفرقش بيناتهم، ولكن الفرق بسيط. السعال الجاف يعني بدون إفرازات، بدون كخاشة، بدون نخام كما نقولوا. والسعال النخامي يعني بإفرازات. بالنسبة للسعال النخامي تكون مع إفرازات، يعني الإنسان لما يسعل يخرج هذيك الإفرازات اللي تكون بألوان مختلفة، تقدر تكون خضراء، تقدر تكون بيضاء، وهذا باختلاف السبب اللي أدى إلى السعال النخامي. السعال النخامي نحطوه على جهة، غادي نحكوا عليه إن شاء الله وحده في فيديو آخر. أما السعال الجاف فهو سعال بدون إفرازات، فقط بخروج الهواء. هذاك الهواء يخرج بعد رد فعل على مستوى الشعب الهوائية، ويخرج بسرعة كبيرة ولكن بدون إفرازات. والسعال الجاف يقدر يكون حاد ويقدر يكون مزمن. حاد معناتها فترة قصيرة، أسبوع أسبوعين، وذلك يعني تكون عنده أسباب معينة. والسعال الجاف المزمن يكون لفترة طويلة، بعض الناس توصل حتى 3 شهور ولا 4 شهور هما يسعلوا سعال جاف بدون إفرازات، وهذا علامة من علامات الخطر اللي تحتاج لتدخل طبيب. بالنسبة للأسباب، الأسباب كثيرة ومتعددة. بعض الأسباب يؤدي إلى السعال الجاف الحاد، وبعض الأسباب يؤدي إلى السعال الجاف المزمن. نبدأ مع أسباب السعال الجاف الحاد. أول سبب وهو الهواء البارد والهواء الساخن. دائما لاحظوا الناس لما يدخل الصيف ولا لما يدخل الشتاء تكون هناك إصابات كثيرة بالسعال الجاف، وهذا بسبب دخول الهواء البارد أو الهواء الساخن إلى الرئتين، مما يؤدي إلى التهيج في الرئتين ويسبب السعال. السبب الثاني وهو نزلات البرد والزكام. الإنسان لما يصاب بالأنفلونزا أو الرشح، من أعراض الإصابة تكون السعال، لأن الجسم يحاول يخرج المرض عن طريق السعال من الرئتين. السبب الثالث وهو الالتهابات على مستوى الجهاز التنفسي. تقدر تكون التهاب على مستوى الشعب الهوائية، التهاب على مستوى الحنجرة، التهاب على مستوى الحلق، التهاب على مستوى الأنف أو الجيوب الأنفية. وهذه الالتهابات كاملة تقدر تكون فيروسية أو بكتيرية، ولكن دائما تسبب لنا السعال الجاف. في بعض الحالات السعال الحاد يتحول إلى سعال مزمن إذا لم يتم علاج السبب الرئيسي، وفي بعض الحالات السعال الجاف يتحول إلى سعال نخامي، سعال برودكتيف، إذا كانت يعني تشكلت قطرات من السوائل في الرئتين، غادي يتحول السعال الجاف من مجرد إخراج الهواء إلى إخراج الماء الموجود في الرئتين، الماء اللي يحمل الكريات الدم البيضاء ويحمل بقايا البكتيريا والميكروبات. نروح لأسباب السعال الجاف المزمن. أسباب السعال الجاف المزمن عندنا الربو دائما يسبب سعال جاف بعد المجهود، يعني الإنسان يمشي شوية ولا يطلع درج، خاصة لاحظوا عند الأطفال لما يكونوا مازال ما تشخصوش بالإصابة بالربو، يجري الطفل غير شوية يبدأ يسعل ويتوقف عن المشي وربما يعجز عن التنفس. هذا من علامات الربو، لازم يحذروا الوالدين فيما يخص السعال الجاف عند الأطفال بعد المجهود. ثاني سبب وهو عجز على مستوى عضلة القلب. مرضى عجز عضلة القلب انسيفيزونس كاردياك دائما يعانوا مع السعال. ثالث سبب وهو السعال الديكي أو كوكليش. السعال الديكي غالبا يكون سعال جاف، لكن مع وجود أو احتمال وجود قطرات الدم في الهواء اللي يخرج من الرئتين. السبب الرابع للسعال الجاف المزمن وهو الارتجاع المعدي المريئي، غفل غاسترو أوزوفاجيا. هذا السبب يؤدي إلى السعال الجاف أثناء النوم أو الاستلقاء، يعني المريض لما يتكسل في فراشه ولا لما يبغي يرقد يبدأ السعال، يقلع السعال، ويكون السعال ليلي لأنه الإنسان غالبا يرقد في الليل، فالسعال هذا غالبا يبدأ في الليل. بمجرد أنه الإنسان يستلقي في فراشه يبدأ السعال، وهذا علامة من علامات الارتجاع المعدي المرئي. لازم نعالجوا الارتجاع باش نتخلصوا من السعال.
هناك أسباب أخرى، مثلا التدخين يسبب ما يسمى بسعال المدخنين أو تو دو فيمور، وهذا السعال غالبا يكون بسبب التدخين في الليل أو التدخين في الفراش. سبب آخر وهو استنشاق جسم خارجي. الناس اللي يخدموا في الغبرة ولا يخدموا مثلا في أعمال معينة اللي يقدروا يستنشقوا أجسام أو جزيئات صغيرة ويدخلوها للرئتين، هذه الجزيئات تسبب سعال جاف. في بعض الحالات حتى أنها تسبب انسداد في الشعب الهوائية، وهذا يؤدي إلى احتقان ويؤدي إلى عدوى اللي تقدر توصل يعني لتعقيدات خطيرة جدا. لهذا دائما ننصح بارتداء الكمامة. الناس اللي يخدموا في الغبرة، ارتداء الكمامة ضروري للحفاظ على صحتك، وكذلك تنظيف الرئتين بشكل دوري ضروري لصحتك. ورانا حكينا على تنظيف الرئتين في فيديو سابق، وحكينا على كل الطرق الممكنة لتنظيف الرئتين من السموم. آخر سبب وهو الأدوية. هناك الكثير من الأدوية التي تسبب سعال جاف مزمن. المريض ما غاديش يريح من السعال حتى يتوقف عن هذه الأدوية أو يتم تغييرها بأدوية أخرى. أهم الأدوية التي تسبب السعال الجاف المزمن لدينا ما يسمى بمثبطات إنزيم التحويل. هذه المثبطات توصف لعلاج ارتفاع ضغط الدم، ويعني دائما أسماء العلمية تاع هذه الأدوية تكمل ببخيل. أي دواء يكمل ببخيل أعرف بلي هذا ينتمي إلى الEOC، وهي عائلة من الأدوية التي توصف لارتفاع ضغط الدم وأمراض القلب واللي تسبب السعال الجاف. إذا كنت تشرب أحد هذه الأدوية وكان عندك السعال، عرف بلي هي السبب. مثلا دواء الكوفرتيل يحتوي على مادة البيريندوبخيل، وهي مادة تنتمي إلى هذه العائلة. عندنا أيضا الكابتوبخيل، عندنا الغاميبخيل. كاين بزاف أدوية تكمل ببخيل وهي من أسباب السعال الجاف عند المرضى اللي يتناولوا هذه الأدوية. النوع الثاني أو العائلة الثانية من الأدوية اللي تسبب السعال الجاف عندنا لي بيتا بلوكون أو مثبطات البيتا. مثبطات البيتا هي أدوية تكمل ببخولول، مثل الميتوبخولول أو ميتوبخاس ولا لوريستا ولا أتينولول. يعني كل الأدوية اللي تكمل بأولول هذه الأدوية تنتمي لهذه العائلة وتسبب السعال الجاف عند المرضى اللي يتناولوها. ثالث عائلة من الأدوية وهي مضادات الالتهاب غير الستيرويدية والأسبرين، ليزاياناس والأسبرين. هذه الأدوية تسبب السعال الجاف وتقدر تسبب أيضا أزمة الربو عند مرضى الربو. مريض الربو يمنع عليه أخذ هذه الأدوية، الأسبرين يعني الأسبيجيك ولا الأسبرين إبسا ولا غيرها من الأدوية اللي تحتوي على الأسبرين، وكذلك مضادات الالتهاب غير الستيرويدية. كيجيك مريض مثلا عنده ألم أو التهاب، ما تعطيش مضادات التهاب غير الستيرويدية إذا كان عنده خطر الإصابة بأزمات الربو. نروح الآن لما هي التعقيدات الممكنة إذا لم يتم علاج السعال الجاف. التعقيدات الأساسية هي الآلام، ألم وتهيج وتعب. الألم غالبا يكون على مستوى الرئتين أو على مستوى الحنجرة والحلق. والتهيج هذاك الهواء كيولي يخرج يسبب تهيج في بعض الحالات حتى يجرح الحلق ويولي يخرج دم. وكذلك التعب، المريض يتعب بزاف، الجسم تاعو ما يوليش يحصل على كميات كافية من الأكسجين، وبالتالي يتعب ويعيا. في بعض الحالات حتى ما يقدرش يمارس النشاطات اليومية نتاعو ويوصل لمرحلة الإعاقة بسبب السعال، يعني إعاقة عن ممارسة النشاطات اليومية. أيضا تقدر تسبب صعوبة النوم، خاصة السعال اللي يكون مع الليل لاتونوكتيغن تسبب صعوبة النوم، وبالتالي المريض هذا ما يوليش يرقد يعني فترات كافية، ولا ما يرقد يولي يستيقظ بشكل متكرر بسبب السعال، وهذا يعني يعيق ممارسة النشاطات خلال النهار. هذه أهم الأسباب، إضافة إلى خطر الالتهاب. إذا كان جسم مثلا دخل جزيء دخل للرئتين أو السعال هذا ما تمش العلاج نتاعو وانجرحت الشعب الهوائية ولا يقدر يسبب لنا التهابات اللي تحتاج إلى مضادات حيوية. ما هي علامات الخطر اللي تخلينا نروح للطبيب ولا تجبرنا باش نروحوا للطبيب حتى يتم الاستشارة الطبية وأخذ العلاج الصحيح؟ دائما الناس يعني كي يبدا السعال نهار الاول ولا الزوج يروح مباشره للصيدليه ويطلب علاج للسعال يعني بدون وصفه طبيه. لكن في بعض الحالات لابد ان نشير على المريض او ننصحه بزياره الطبيب اذا كانت عنده احد هذه الاعراض. اولا الحمى، اذا كان عندك الحمى مع السعال الجاف لازم الطبيب مباشره.
ثانيا إذا كان السعال استمر إلى أكثر من 7 أيام بدون علاج. أما إذا كنت ديجا تأخذ في العلاج مضادات السعال، كمل أسبوع بالعلاج ومن بعد توقف عن العلاج لمدة أسبوع. إذا ما توقفش العلاج روح للطبيب. ثالثا إذا كان السعال بعد المجهود الخفيف، يعني كنت تمشي غير شوية ولا تطلع في الدروج ولا يعني حاجة قليلة، ولكن يبدأ السعال مباشرة ويعيق التنفس، هنا لازم تروح للطبيب. رابعا السعال بالدم، إذا كنت تلقى قطرات الدم يعني بابي مشوار تحطه تسعل تسيب الدم، هنا لازم الطبيب مباشرة. وأخيرا إذا كان السعال الجاف مع التقيؤ والغثيان، إذا كان مع التقيؤ والغثيان روح للطبيب مباشرة. ونزيد حاجة إضافية، إذا كان بديت في علاج معين، مثلا مريض راح فوت عند طبيب أمراض القلب وأعطاه علاج ما كانش يعاني من السعال، ولكن بمجرد ما بدأ في هذا العلاج بدأ السعال، هنا روح للطبيب نتاعك، عاود ترجع للطبيب اللي أعطاك العلاج. معظم الأدوية التي توصف لعلاج السعال الجاف يمنع أخذها عند مرضى الربو وعند مرضى اللي يعانوا من العجز التنفسي. هذه كمقدمة، يعني تلقاوها في كل الأدوية كموانع استعمال. مضادات السعال الجاف تقسم إلى عدة أنواع حسب نوع التركيبة أو المادة الفعالة الموجودة فيها. أول مادة فعالة هي مادة تسمى بمضادات السعال الأفيونية أوبياس، يعني مشابهة للأفيون. عندنا مادة الديكستروميثورفان. مادة الديكستروميثورفان نلقاوها في دواء برونكوكال. دواء برونكوكال نلقاوه في هذا الشكل، برونكوكال 0.1% مخصص للأطفال، وكاين برونكوكال 0.2% مخصص للكبار، عبارة عن مشروب. كاين الدواء الجانيس تاعو اللي هو تيسيداكس. تيسيداكس فيه ثاني 0.1% وفيه 0.2%. تيسيداكس معناتها السعال، ديكستروميثورفان يعني مضاد للسعال يحتوي على الديكستروميثورفان. برونكوكالم يعني مهدئ للسعال الجاف والتهيجي. بالنسبة لهذه المادة موانع الاستعمال نتاعها: أولا الربو، ثانيا العجز التنفسي، ثالثا الأطفال أقل من 30 شهر، عامين ونص أو أقل من 20 كيلو. رابعا مع مضادة اكتئاب، الناس اللي يتناولوا مضادات الاكتئاب الإيماو يمنع عليهم أخذ هذه المادة. كذلك خامسا الرضاعة، المرأة اللي ترضع يمنع عليه أخذ هذا الدواء لأنه يقدر يسبب مشاكل للرضيع. وأخيرا قبل الولادة مباشرة، يعني في الأسابيع الأخيرة من الحمل يمنع أخذ هذا الدواء لأنه يقدر يسبب العجز التنفسي عند الرضيع بعد الولادة. هذه موانع الاستعمال. بالنسبة للأعراض الجانبية، الأعراض الجانبية أولا العرض المهم اللي هو النعاس والدوخة. الناس اللي يتناولوا هذه الأدوية يقدر يسبب لهم النعاس والدوخة، خاصة في بداية العلاج، يعني في اليامات الأولى من العلاج. لهذا يجب الحذر فيما يخص الناس اللي يسوقوا الشاحنات ولا الحافلات ولا اللي يخدموا في المرتفعات. كذلك يقدر يسبب اضطرابات هضمية، يقدر يسبب تحسس، أعراض تحسسية جلدية حكة، ظهور بثور وغير ذلك من الأعراض البسيطة. وأيضا يقدر يسبب الإسهال وارتفاع ضغط الدم. هذا الدواء يقدر يسبب ارتفاع ضغط الدم. بالنسبة للجرعة، ناس بزاف تخطئ في جرعة مضادات السعال، ونفهمكم علاش. مثلا كي يعطوا للطفل مشروب 0.1% وهو مشروب مخصص للأطفال، هنا الجرعة تكون جرعة مثلها مثل جرعة البالغ من حيث الجرعة بالمليلتر. لكن إذا أعطيته 0.2% جرعة الكبار، هنا تقسم الجرعة على 2. إذا كنت تعطيه مثلا الكبار 15 مليلتر، الصغير تعطيه الجرعة الصغيرة. الجرعة هي الأطفال يعني من 30 كيلو 30 شهر أو من 20 كيلو فما فوق حتى 12 سنة، نعطوهم 5 مليلتر 4 مرات في اليوم. ملعقة قهوة 4 مرات في اليوم، كل 4 سوايع نعطوه جرعة. بالنسبة للقياس بالملعقة، ناس بزاف راهي تغلط. ملعقة القهوة اللي رانا نستعملوها في الدار ونسكروا بها القهوة ما ترفدش 5 مليلتر، ورانا شرحنا في فيديو ونوهنا لهذه النقطة، ممكن نخليه لكم في حرف الآي، شوفوا هذاك الفيديو يفيدكم بزاف، لأنه الناس بزاف راهي تخطئ في أخذ الجرعات الصحيحة. إذا لقيت معاه أنبوب مدرج فبها ونعمة استعملوا. إذا ما لقيتش معاه استعمل الملعقة المناسبة أو استعمل الحقنة. هذا مثلا فيه هنا الأنبوب المدرج أو الغطاء المدرج. قلنا الأطفال يأخذوا 5 مليلتر 4 مرات في اليوم.
بالنسبة للمراهقين من 12 سنة ل 15 سنة، إذا أعطيناهم تاع الأطفال، إذا أعطيناهم هذا المشروب نعطوهم 10 مليلتر 4 مرات في اليوم. وإذا أعطيناهم المشروب المخصص للكبار 0.2% نعطوهم 5 مليلتر 4 مرات في اليوم. بالنسبة للبالغين وما فوق 15 سنة يأخذوا 15 مليلتر 3 مرات في اليوم، وإذا يعني يحتاج الأمر 4 مرات في اليوم. هذا فيما يخص مادة ديكستروميثورفان أو دواء برونكو كالم. العلاج الثاني أو الدواء الثاني وهو مضاد سعال مضاد حساسية، يعني هو مضاد حساسية وفي نفس الوقت يوصف لعلاج السعال الجاف. عندنا مادة الأوكزوميمازين. مادة الأوكزوميمازين نلقاوها في توبلكسيل، الناس كامل تعرف توبلكسيل تاع الكراميل يشربوه بزاف. وعندنا أيضا توبلكس وتوبلكسيل كاين واحد الفروق بيناتهم. الناس اللي متابعة القناة تعرف واش هو الفرق بين توبلكس وتوبلكسيل. الناس اللي ما تعرفش اكتب فقط ما الفرق فارماكان، غادي يطلع لك سيري تاع لي فيديو اللي نحكو فيها على الفروق بين الأدوية اللي تكون متشابهة، تنفعك بزاف هذه السيري. هذه المادة الأوكزوميمازين تنفع بزاف بالنسبة للناس اللي عندهم السعال الليلي، الناس اللي يكحوا بزاف كي يبغوا يرقدوا. بصح ما ننساوش الا عندك الغفلي او الارتجاع لازم تعالجه. اذا ما عندكش الارتجاع وعندك السعال الليلي هذا الدواء ينفعك بزاف، لكن عنده موانع. ما هي موانع استعمال الاوكزوميمازين؟ عندنا اقل من 2 سنين. عندنا ايضا الناس اللي عندهم مشاكل في التبول، احتباس البول او انقطاع البول يعني يتقطع. هنا هذا الدواء يزيد من التعقيدات. عندنا ايضا الناس اللي عندهم الزرق او الجلوكوما يعني تصيب العين، والناس ياخذوا لها علاجات معينة، أدوية قطرات عين، فهذا الدواء يزيد من تعقيدات الجلوكوما. وبالنسبة للحمل والرضاعة الأفضل تجنبه إلا إذا كان طبيب كان عنده رأي مخالف. الأعراض الجانبية النعاس. هذا الدواء نيميرو في النعاس، حتى أنه الناس وصلت وين تستعمله باش ترقد به، لكن حذاري فيما يخص هذه النقطة، ما تستعملوش في النوم. النعاس، جفاف الفم والعين. إذا بديت في هذا العلاج ممكن تلاحظ أنه فمك راه ينشف بزاف وعينيك ينشفوا بزاف. تقدر يعني تعالج هذه الأعراض الجانبية عن طريق شرب الماء وعن طريق أخذ السيروم، يعني سيروم فيزيولوجي لجفاف العين. يقدر يسبب أيضا هبوط الضغط الانتصابي. واش هو هبوط الضغط الانتصابي؟ رانا حكينا عليه شحال من خطرة. هو أنك تكون قاعد لفترة طويلة كي تنوض تحكمك الدوخة على الأرض تدور بيك والاتونسيو تاعك تهبط. هذا هبوط الضغط الانتصابي. هذا الدواء يقدر يسبب هذا العرض، لهذا يجب الحذر. أيضا يقدر يسبب تحسس للضوء، يعني تشرب هذا الدواء كي تبغي ترقد، كي تنوض الصباح وتقابل الشمس تولي عندك حساسية من الضوء. وأيضا يقدر يسبب مشاكل جلدية تحسسية، أعراض تكون بسيطة يعني. بالنسبة للجرعة من عام وطلع يشرب 5 مليلتر مرتين إلى 3 مرات في اليوم. 5 مليلتر يعني ملعقة قهوة. من 6 سنين فما فوق 10 مليلتر مرتين إلى 3 مرات في اليوم. من 15 سنة فما فوق 15 مليلتر 3 مرات في اليوم، أو 10 مليلتر 4 مرات في اليوم. دائما الجرعات تاع مضادات السعال نفضلوا أنه تكون بيناتها 4 سوايع حتى 6 سوايع، يعني كي تاخذ جرعة حتى 4 سوايع باش تزيد الجرعة الزوجة. ونلاحظوا الناس بزاف يعني حاسبينها قفوزية، يحكم القلعة تاع السيرو ما يعبر بالمغرف، ما يعبر بالغطاء، ما والو، يشرب مباشرة من القارورة يلحقها للنص ومن بعد يقولك ما نفعنيش الدواء. هذه الأدوية تنفع عن طريق أخذ جرعات، كل جرعة تكون بين الجرعة والجرعة 4 ساعات، ولمدة العلاج 5 أيام حتى 7 أيام. أما أنك تشرب قارورة كاملة ما غاديش توقف لك السعال. نروحوا للدواء الثالث في المجموعة، وهو دواء يجمع بين مضاد حساسية ومادة أفيونية. هذا الدواء هو مشروب آتيسين. مشروب آتيسين يجمع بين الديكستروميثورفان والميبيغامين. ميبيغامين هي أنتي HA مضاد تحسسي HA، والديكستروميثورفان هي مادة أفيونية. لكن الفرق بين آتيسين للصغار اللي هو هذا الأحمر وآتيسين الكبار اللي هو هذا الأزرق، هو أنه هذا تاع الصغار يحتوي على مادة إضافية اللي هي الجوايفينسين. هذه الجوايفينسين هي مادة تساعد في علاج اضطرابات إفرازات الشعب الهوائية، يعني تخفف شوية وتساعد في إخراج الإفرازات تاع الشعب الهوائية. بالنسبة لموانع استعمال هذا الدواء، أقل من 6 سنوات يمنع عليهم استعمال هذا الدواء.
يعني حتى هذا تاع الصغار يمنع على الأطفال أقل من 6 سنوات. الربو، العجز التنفسي، الرضاعة، الناس اللي عندهم جلوكوما الزرق، وأيضا الثلاثي الأول من الحمل وقبل الولادة. غالبا هذا الدواء نقدر نستعملوه في ال6 شهور الأخيرة من الحمل، لكن قبل الولادة مباشرة يمنع استعماله، يعني شهر ولا قبل الولادة يمنع استعمال هذا الدواء، والثلاثي الأول يمنع استعمال هذا الدواء. بالنسبة للأعراض الجانبية، الأعراض الجانبية للأتيسين عندنا النعاس، نقص الانتباه، الدوخة، صعوبة التبول، الناس اللي يعانوا من احتباس البول ولا يمنع عليهم أخذ هذا الدواء. أيضا جفاف الفم والعين كيماتوبلكسي، أيضا زيادة ضربات القلب وهبوط ضغط الدم الانتصابي. هذه هي الأعراض الجانبية إضافة إلى الأعراض التحسسية الجلدية الخفيفة. الجرعة بالنسبة للأطفال نعطوهم الأحمر هذا، والجرعة تاعو تكون 5 مليلتر 4 مرات في اليوم. بالنسبة للمراهقين يعني من 12 سنة حتى ل 15 سنة ياخذوا 10 مليلتر 4 مرات في اليوم من هذا الأحمر، 10 مليلتر 4 مرات في اليوم، أو ياخذوا 5 مليلتر 4 مرات في اليوم من هذا. بالنسبة للبالغين 15 مليلتر 3 مرات حتى 4 مرات في اليوم. دائما الجرعة نقولوا 4 سوايع، كل 4 سوايع ناخذوا جرعة، ودائما مدة العلاج تكون أقصى حد 7 أيام، ما فوتوش 7 أيام بعد نتوقفوا عن أخذ العلاج. إذا ما ريحناش نروحوا للطبيب مباشرة. رابعا دواء سينيكود. دواء سينيكود يحتوي على سيترات دوبيتاميغات، وهي مادة غير أفيونية غير مضاد حساسية، يعني لا هو مضاد حساسية ولا هو مادة أفيونية، ولكن يوصف لعلاج السعال الجاف. هذا الدواء ما عنديش الصورة تاعو، غادي نخلي لكم الصورة هنايا. هذا الدواء موانع الاستعمال تاعو هي الثلاثي الأول من الحمل. يمنع استعمال سينيكود عند المرأة الحامل في الثلاثي الأول. يمنع استعماله في الرضاعة، يمنع استعماله أقل من 6 سنوات. الأعراض الجانبية النعاس، الغثيان، التقيؤ، وأعراض التحسس الجلدي. الجرعة بالنسبة للأطفال من 6 سنوات ل 12 سنة 10 مليلتر 3 مرات في اليوم، من 12 سنة ل 15 سنة 10 مليلتر 4 مرات في اليوم. بالنسبة للبالغين 15 مليلتر 4 مرات في اليوم. مدة العلاج دائما 7 أيام، والجرعات تكون بيناتها 4 ساعات. نروح لآخر دواء في أدوية مضادات السعال الجاف اللي هو مشروب مانتكس. مشروب مانتكس الناس بزاف حاسبينه هو مشروب تاع أعشاب، يعني يحتوي على مستخلصات نباتية، لكن في الحقيقة هو لا يحتوي من الأعشاب إلا على المانتول. المانتول اللي الريحة نتاعها تكون مثل رائحة النعناع وريحة قاطعة، وكي تشربه يعني تحس بالذوق الحار نتاعو. هذا المشروب مشروب مانتكس يحتوي على مضادات السعال، عبارة عن مواد كيماوية ولا يحتوي على مستخلصات نباتية. يحتوي على ديفينيدرامين ويحتوي على ديكستروميثورفان، وهي مضادات السعال. ديفينيدرامين مضاد سعال تحسسي، مضاد سعال من مضادات حساسية، وديكستروميثورفان هي مضاد سعال من المواد الأفيونية. يحتوي على بسودو إفيدغين اللي هي مضاد احتقان، الناس اللي يكون عندهم السعال مع الرشح ولا علامات احتقان الأنف. ويحتوي على سيترات الصوديوم وكلوريغ الأمونيوم اللي هي طاردات للبلغم، إضافة إلى المنطول. يعني هذا المشروب ينفع في الرشح، الزكام، ينفع في السعال الجاف إذا كان معه إفرازات خفيفة. بالنسبة للموانع التي يمنع فيها استعمال مانتكس، عندنا أولا أمراض القلب والضغط، عندنا ثانيا الحمل والرضاعة، وعندنا ثالثا الجلوكوما. بالنسبة للمحاذير، وقتاش نحذر من استعمال هذا الدواء؟ أولا حالة السكري، غالبا كل مضادات السعال اللي تحتوي على السكر نحذر في أخذ هذه الأدوية، يعني نأخذها بجرعات صغيرة وللفترة أقصر ما يمكن باش ما تسببناش ارتفاع في السكري. أيضا يحذر من مانتكس بالنسبة للناس اللي عندهم تضخم البروستاتا وعسر التبول، والناس اللي عندهم فرط نشاط الغدة الدرقية ليبرتيغويدي، يعني يحذروا فيما يخص مشروب مانتكس. مشروب مانتكس من الأعراض الجانبية تاعو النعاس والدوار، جفاف الفم والعين، الإمساك وارتفاع ضغط الدم. ينعس بزاف مانتكس مثل مشروبات مضادات السعال الأخرى اللي ذكرناها في هذا الفيديو. الجرعة، هذا المشروب
يبدأ العمر لاستعمال هذا المشروب من 3 سنين فما فوق. الأطفال من 3 سنوات حتى 4 سنوات ياخذوا 1.25 مليلتر 4 مرات في اليوم. 1.25 مليلتر 4 مرات في اليوم. هنا ما كاش في الغطاء المدرج، ما كاش 1.25. تقدروا تاخذوا 1.25 يعني نصف 2.5، أو يعني تقدروا تحسبوها بحقنة حقنة يعني. بالنسبة لي من 4 سنوات ل 12 سنة ياخذوا 2.5 مليلتر 4 مرات في اليوم، وما فوق 12 سنة ياخذوا 5 مليلتر 4 مرات في اليوم. يعني راكم تلاحظوا الجرعة تاع مانتكس تكون صغيرة بزاف مقارنة بمضادات السعال الأخرى، لأنه مضاد سعال قوي جدا، خاصة في حالة كان عندك السعال مع أعراض الأنفلونزا أو الرشح. هناك نصيحة أقدمها: جميل لا نأخذ مضاد السعال في حالة وجود الإفرازات. إذا كان عندك سعال نخامي حذاري حذاري تأخذ مضاد السعال. ثانيا، مرضى الربو حذاري فيما يخص مضادات السعال الجاف، هي تقدر تسبب لكم أزمة ربو. ثالثا، الناس اللي عندهم سعال جاف وعندهم مع السعال الجاف مثلا آلام على مستوى الحلق، يعني صعوبة في التنفس، تقدروا تاخذوا مع مضادات السعال تقدروا تاخذوا مشروبات أخرى مخصصة للسعال ولكن تحتوي على مستخلصات نباتية، مثلا مشروب زيكيف أو مشروب بروسبان، لأنه يساعد في تطهير الحلق وتخفيف الآلام على مستوى الحلق والحنجرة. وغادي نحكوا عليهم إن شاء الله في فيديو خاص بمضادات السعال الطبيعية أو التي تحتوي على أعشاب. ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس إذا فاتكم هذا الفيديو، يعني ديروا لنا تعليقات إيجابية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.